هانتوما خوتي، هذه راه من الارشيف. يا ريت الشباب يعود يوما. الله يكبرنا على طاعة الله ورسول الله. هنايا كنت باقا صغيرة، يلا تزوجت وولدت وليداتي، الله يخليهم ليا يا ربي بنياتي. وداك الشيء اللي ما شفتوش في الصغر ديالي ان شاء الله بنياتي غادي يحققوه ليا، وغادي نشوف اللي ما شفتهاش في الصغر ديالي غادي نشوفها. قال لك الله يعطينا حسن الخاتمة، غادي نشوفها مع بنياتي ان شاء الله يا رب العالمين. تحياتي للمتابعين ديالي الكرام، وتحية لكل واحد تيخلي لي كلمة طيبة في القناة ديالي، جزاكم الله كل خير. غادي ندخلوا للموضوع. الموضوع ديال هاد زنا المحارم رجع، وشكون اللي رجعاتو؟ مولاتو، مولاتو، ايه مولاتو اللي رجعاتو مع الخالة ديالها. الخالة ديالها اللي ما عرفناش واش هادشي بصح ولا كذوب، واش تلاقاو في الولاية ولا ما تلاقاوش، ما عرفناش هادشي واش بصح نيت. ان كاتبه هنايا خالتها الليلة الاخيرة، فعلا بغينا تكون الليلة الاخيرة، فعلا بغينا ما بقاش هاد الكلام على هاد الزينة المحارم. حنايا شحال وحنا متبعين هاد الشيء، ولكن هاد الناس رجعوه لينا، ولاو تيتعاطاو بيناتهم الخالة وبنت الاخت على هاد النقطة ديال زينة المحارم. واش عجباتكم هاد زينة المحارم تبقاو تناقشوا فيها؟ ياك الملف سالا وطوا وقلنا على سلامتنا. شحال هما شادينو لينا؟ عامين هما شادين لينا في هادشي، ولا 3 سنين هما شادين لينا في هادشي. ما بغاوش يحشموا، ما بغاوش يدخلوا سوق راسهم، ما بغاوش يقولوا هادشي اللي تنقولوا فيه دابا راه السمعة ديالنا تطيح للارض. لا، هما سمعتهم ماشي النفس اللي غادي تحركهم، هما مبردين النفس ديالهم، مبردينها ومخلينها في الثلاجة، واللي بغى يحرق دمه يحرق دمه. حنا حتى حنا ما غنحرقوش دمنا معاك، ما غادي نحرقوش دمنا معاكم، نتوما اللي تتشوهوا راسكم، ما تشوهناش حنا. حنا لا عندنا شي مشاكل تتكون بيناتنا حنا العائلة، اي واحد عنده قناة وتيهضر في هادشي كلشي عنده مشاكل، ولكن تيخليوها في دارهم، تيسدوا عليها، تيخليو داكشي مستور، ماشي تيشوهوا بلادهم. نتوما تتشوهوا البلاد ديالنا بهذا الكلام اللي تتخرجتوا دابا تتعاطاو. حنا سدينا صافي، قال القضاء الكلمة الاخيرة ديالو، صافي سكتنا ما بقيناش نهضروا. وانا انا ما تنبغيش نهضر في هادشي بزاف، راه شفتوني قليل فين تندير فيديوهات، تندير غير فلوغات، لا بانت ليا شي حاجة ماشي هي هذيك عاد تنخرج تنهضر، لان هادي بلادي وبلاد جدادي، ما تنبغيهاش تقاس حتى بشي حاجة، لان هادشي تيشوه لنا مع الناس اللي ما تيبغيوناش. راه كاينين الناس اللي ما تيبغيوناش، ولكن كاينين بزاف د الناس اللي تيبغيو بلادنا وتيبغيو الارض ديالنا وتيبغيو الملك ديالنا، كلشي تيبغينا الا واحد القلال ديال الناس اللي ما تيبغيوناش، تيعطيوهم علاش يهضروا علينا. دابا هادو تيعطيو للناس اللي ما تيبغيوناش علاش ما عرفتش، باش يبقى الناس يدير اللي ما تيبغيوناش يديروا علينا لايفات، ويديروا علينا فيديوهات، ويديروا علينا يحطوا علينا الكلام اللي كاين واللي ما كاينش. هذاك الشيء اللي نتوما بغيتو تبقاو مطولينه، حنا غادي نهضروا مع المعنية بالامر. وتانا مني من القنوات، انا مني من القنوات ومتفقه على هذا الكلام اللي قالوا صحاب القنوات. خصنا نعرفوا هذيك السيدة اللي هي ماجدة اللي شهدات على هذا الشيء، وهي اللي سخنات الراس للام، هي اللي قالت لها شنو شفت وشنو شفت وشنو شفت. شوية كانت مع الام، شوية ولات مع الاخرين، وما شهداتش بشهادة اللي قالت النهار الاول، تخلات على ديك الشهادة. ولكن تنطلبوا من الام الا كانت عندها ذره. ذره ديال الانسان نيه خصها تهضر وخصها تمشي دير شكاية بهذيك السيدة اللي هي ماجدة، تقول لهم راه قالت هي حيت شهدات نهار الاول وخصها دير بها شكاية. كيفاش حتى قلبات الشكاية ما بقاتش بغات تهضر في هذا الشيء. خصنا حنايا نشوفوا هاد البنت اللي دابا هما اللي جبدوا ماشي حنا، الخالة والبنت الاخت. بنت الاخت هي اللي بدات الاولى، اللي خصها تحشم على عراضها، راه تزوجات ودابا تتقول تترد وما عرفت العالم ولا باغا تبين راه حامله ولا هذا. الله يكمل عليها، وداكشي اللي درتي غادي يبقى لولادك. هادشي اللي درتي دابا واللي تتهضري عليه غادي يبقى لولادك، ما عمرو ما غادي تنسى. غادي يكبروا ولادك وغادي يتفرجوا في الفضيحة ديالك، لان ما بغيتيش تقولي شكون هو المغتصب، قلتي غادي نحتفظ به لنفسي ما غنقولوش. ولكن منين ما غادا تقوليش، حنا بغينا نعرفوا شكون المغتصب. ما انا كنت دائما كنت ندافع عليك، كنت ندافع على هاد البنت لان كانت باقا قاصر وباقا صغيرة وباقا. دابا منين تزوجات الوحدة، منين تتجوز صافي تدخل سوق راسها وتخلي دار سمحوا لي اخوتي، تخلي دار عائلتها في الاحترام ديال راجلها وتدخل سوق راسها ودير فيديوهات ديالها وما تبقاش تجبد هاد الشيء. تلاقيتي مع خالتك وفي هذيك الولاية وكما قلتي داك الشيء، وكما قالت الخالة قالت لك راه قال لنا البوليسي ما نجبدوش هاد الشيء، وانتي جبدتي هاد الشيء، انتي اللي جبدتي ماشي الخالة ديالك، انتي اللي جبدتي. ودابا ولاو البوليسي قال لهم ما تجبدوش هادشي، ودابا راه ولاو تيتعاطاو به، ولا وحده تخرج والاخرى ترد عليها، الاخرى تخرج والاخرى ترد عليها. علاش؟ على الناس باش يديروا لهم متابعه، باش يبقاو يتفرجوا فيهم في هاد الفضيحة اللي ما رضيناش حنا بها، ما رضيناش بهاد الفضيحة، ما راضيينش بها وانتم راضيين بها. حنا كشعب مغربي ما راضيينش بهذا الشيء يكون في بلادنا. نتيا الام، نتيا خصك ديري شكاية، ديري شكاية بهذيك ماجدة وتقول الحقيقة وتأدي اليمين ديالها قدام القاضي وتقول داكشي اللي شافت، لان ما بغاتش هذيك البنت اللي دابا خارجه وبغات تحيي هذا الموضوع. لا لا لا، كانت الام لالا ومولاتي تنوض ترفع شكاية، لان حنا ما بقيناش بغينا نعرفوا هذا الشيء، ما بقيناش بغينا نشوفوا هذا الشيء في بلادنا. نوضي ديري شكاية اختي، منين هي بنتك باغية هذا الشيء نوضي ديري شكاية وتعرفي شكون اللي شنو قالت هذيك ماجدة نهار الاول، تقولوا حتى دابا تشوف، ماشي تقول تهز اليمين ديالها وتقول الحقيقة. ديري شكاية باش تقول الحقيقة، لان بنتك بغات تبقى تخدم بهذا الملف، بنتك بغات تبقى تخدم بهذا الملف وباقا مسخوطه مع امها وباقا تتعطي لامها غير القاصح. وحنا ما بغيناش نشوفوا هاد زين المحارم وهاد سخط الوالدين في بلادنا، بغيناهم يوقفوا علينا هاد الشيء، بغينا يوقفوا علينا هاد الشيء. والقادر الام هي اللي توقف هاد الشيء، الام غتقدر توقف هاد الشيء، لان هاد الشيء راه عيب وعار علينا نبقاو نتفرجوا فيه ونزيدوا نديروا لهم مشاهدات ونطلعوهم يطلعوا بالقلب الصافي، ما يديروش لنا هاد الشوهه في بلادنا. هذا هو الفيديو ديالي، بالسلامة عليكم.